السبع من بطين الغاب وبدا صائلا بغير نقاب، نقابي وتجلى الهلال في مهرجان الليل يبدي ضياءه للأحباب. أحبابي. هذه آية سماوية السر علت نشأة بطي الحجاب. الله أكبر. دهشة أحمدية الله. ذات مهيئة ومحيا بدال ذي الألباب. البابي. أنا القطب في دكيكين طبخي، وأنا الغوث في رثيث ثيابي. صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. دولتي لا تزال تنفث سرا بعد موتي، والسر تحت ترابي. فسمعنا منهم وعنك أجبنا، لا يضر السحاب نبح الكلاب. عطفا يا سيادتي يا بني الصياد، ويا للرفاعي يا الأمداد. حل القيود وكشف المؤلم ونيل السعود ونيل السعود. سادتنا إما أقطاب الوجود عنهم تنال الأمداد. قد سمعوا لكم بالغوث الكبير، وانجلى معناكم كالفجر المنير، كالفجر المنير. سواكم يا آل البشير، نحن في حماكم من هول الميعاد من شر العباد. جدكم في البصرة عظيم المقام، شيخ أهل الحضرة وغوث الأنام، وغوث الأنام. وفرحون بنظرة تداوي السقام، وتجلو المسارة وتمحو الأمكان. سائلا عن منهج المتصوف، اسمع كلام